السلام عليكم، مرحبا بكم في بليزير كويزين. مرحبا بكم في فيديو جديد وتتمة للبوفيه اللي كنوجدوه ديال عيد ميلاد. منزلي سهل بسيط. دابا غادي نوجدو دي بروشيت ديال المارشميلو. هاد الحليوه اللي كتكون هكا اسفنجيه. خديت هاد الباكي هكا من كارفور. كيدير يمكن 15 درهم. وهادوك الاخرين اللي في التبصيل دابا خديتهم من عند هادوك اللي كيديروا لي بوفيه ولا المواد الاوليه ديال الحلويات. كيديروا درهم الوحده تقريبا. فانا كنت باغا ندير غير 6. خديت غير 6 ديال الوحدات لان داخلين حتى هما تقريبا شويه في التزيين فقط، يعني ما كيتكالوش بزاف. دونك درت غير 6. غادي ندير كل بروشيت غادي ندير فيها 3 والرابعه ديال هذيك اللي زرقاء مغلوقه بلو سيل بلوطو ماشي مغلوقه لا مقارنه مع الاخر. صافي غادي نكمل بحال هكا. راه سهل جدا جدا جدا، ماشي شي حاجه اللي صعيبه، غير فكره فقط. كتبقى مجرد فكره تقدر تنفعكم، تقدر تكونوا ناسينها ونفكركم فيها. المهم فكره فقط وصافي. صافي وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديالهم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم وتجربوهم، فكيعطيو واحد النظر اللي هو زوين. اما بالنسبه دابا غادي نوجدوا الميرينغ. غادي نحتاجوا 2 بيضات، عفوا 3 البيضات. غنحتاجوا سكر الفاني، غنحتاجوا ملون ازرق على حسب لو تيم، وغادي نحتاجوا 100 غرام ديال السكر. فالملون كيختلف على حسب نتوما شنو بغيتو، اللون اللي بغيتو. غادي نفرقوا البيض ديال البيض على الصفر. من بعد ما غادي نفرق البيض غادي نبدا كنطلعو، يعني غادي نخلط واحد شويه. غادي نبقى نزيد السكر. كما كتشوفوا خلطت واحد شويه وغادي نبقى غاديه وكنزيد السكر. بالنسبه للفاني ممكن تعوضوه باي غو اولا اغوم مذاق بغيتوه. ممكن ديروا اي مذاق كيعجبكم، ولا ملون اللي كيكون جال كيكون بالمذاق. يعني كاين الفرامبواز، كاين كافي، على حسب نتوما شنو بغيتو. بما انني انا دايره الزرق فقلت ندير الفاني باش في نفس الوقت يهرس داك الريحه ديال البيض اللي كتكون شويه مجهده. درت 2 ديال لي ساشي ديال الفاني. غادي نزيد الكولورون دابا. فانا هنا خدمت بالكولورون بودر. ما غاديش نديرو مغلوق بزاف، غندير شويه مفتوح. صافي غادي نخلط. ملي غادي نخلط ديك الساعه عيني ميزاني واش غادي نزيد الملون اولا لا. فمن الاحسن ديروا غير شويه وتبقاو تزيدوا حتى توصلوا للحد اللي بغيتو، اولا ديروا كتير ويجي مغلوق بزاف وما يبانش مزيان. فانا بغيتو يكون ان بلو سوفت، يعني هكا بارد. صافي غادي نبقى نزيد السكر وغنخلط خلط مزيان. صافي كما كتشوفوا راه بدا كيطلع ليا البيض ديال البيض، يعني بديت كنوصل لا مورانغ. وكما كتشوفوا فيها واحد اللمعه اللي هي زوينه. من المواصفات او العلامات ديال ان المورانغ ديالنا غادي تجي زوينه هي هذيك لا بريونس. كتكون طالعه لا مورانغ وهي لامعه. فهذه من مبشرات انها غادي تجي لكم لا مورانغ مزيانه. غادي نبقاو كنطلعوا فيها مزيان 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 مزيان. فكما شفتوا اللون تبدل لان زاد البيضيه ديال البيض بياضت، دونك غادي تنقص لا كولور ديال الزرق. يعني هكا بغيتو انا بالضبط. صافي غادي نستمر هكا في التخلاط. فانا بالنسبه لي درت 3 ديال البيضات، درت معاها 100 غرام ديال السكر. نتوما ديك الساعات كيبقى عليها على حسب العدد ديال البيض غادي تقادوا السكر ديالكم. صافي كنكمل بحال هكا. صافي هنا ملي كتبقى لي
لو بيك دوازو، يعني ديك فاش كنطلع الباتور ديالي اولا الخلاط كتبقى داك التقمقيمه ديال البيض كسميوها الوازو دو البيك دوازو، يعني القمقم ديال الطير. فانا هنايا دابا غادي نبوشيها. فبالنسبه لابوش كناخذ لي بوش هكا جوطابل كيجيوني احسن وبراتيك اكثر. وبالنسبه هذا غادي نستعمل هاد الراس اللي كيخرج هكا بحال هكا. كما قلت لكم لي بوش كنفضل نستعمل لي جوطابل، لان بوش العادي اولا البوش اللي كيتعاودي تستعمل خصوصا فاش كتستعمل هكا ملونات وداكشي كيطبع ما كيبقاش زوين، ما كيشجعش انك تخدم به. دونك جوطابل احسن ومزيان، يعني خدام مزيان. صافي دابا غادي نعمر بوشون دوي ديالي. صافي خديت اللاطه اللي غادي ندخلها الفران، درت فوقها ورق الطبخ، لصقته شويه بالخليط ديال المورانك غير باش ما يبقاش يتزعزع ليا فاش نكون نبوشي المورانك. صافي كنبقى كنقاد داك على حسب الشكل اللي بغيتو نتوما، ممكن ديروا قليبات، ممكن ديروا اي شكل بغيتوه، فكيبقى على حسب الاختيار ديالكم، على حسب الذوق ديالكم، وعلى حسب اكيد لو تام اللي بغيتوه. فانا هنايا درتهم غير دايرين بحال هكا كما كتشوفوهم. صافي من بعد خديت العود ديال لي بروشيت، انا بغيتهم شويه قصارين دونك غادي نقطعوه على جوج بحال هكا كما شفتوا، وغادي نحاول نخشي شويه الوسط ديال المورانك ديالي بحال هكا. صافي غادي نستمر بحال هكا تنكمل لي مورانك ديالي كاملين. من بعد التزيين غادي التزيين كيبقى على حسب شنو بغيتو، حتى هكا كيجي المنظر ديالهم زوين، يعني بلا تزيين بلا حتى شي حاجه، لكن انا فضلت نزينهم. فخديت هاد دوك العقيقات اللي كيكونوا باللوينات، خديت انايا الزرق والبيض باش نبقى دائما في لو تيم اللي هو الزرق ديغرادي ديالو والبيض. وغادي نرشو على المورانك ديالي اكيد قبل ما طيب حاجه باينه. وبالنسبه للباقي ديال المورانك اللي بقى لي حتى هو غادي نبوشيه، اكيد ما غاديش نضيعوه. فهنايا درتهم اصغر من الواله، يعني بغيت نديرهم في واحد بحال فرشي فين غادي نخشيهم. دونك بغيت ندير الواله الفوقاني اللي غيكونوا في الصف الاولاني يكونوا كبار، واللي تحت منهم يكونوا صغار باش يجي هكا مقادين. فكيبقى على حسب الاختيار نتوما شنو كتبغيو وشنو غادي تبغيو ديكوريو. فانا هكا فضلت وهكا جاتني لبالي وغادي نديرها، لان كل واحد وذوقو. صافي هنا كما شفتوا درت لي مورانك صغيورين، ومع ذلك بقات ليا المورانك غادي نديرها نقيطات، ولكن في الطياب نردوا البال مزيان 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 مزيان، لان دوك النقيطات اللي غادي ندير راهم صغارين، يعني ما غاديش يشدوا الطياب بحال هادو الكبار. دونك نردوا معاهم البال باش ما يتحرقوناش وصافي. دونك بالنسبه لنفس الشيء درت ليهم، خديت لي بروشيت قطعتهم دابا على 3 لان بغيتهم غير صغارين قصارين. غادي ندير ديكوراسيون بنفس الشيء بالعقيقات احمر عفوا زرق والبيض. وكما كتشوفوا داك النقيطات ديال المورانك اللي درت كما قلت لكم نردوا معاهم البال في الطياب لانه دغيا كيطيبوا هذوك الصغيورين، وعكس ديال الكبار. صافي كندخلوهم الفران في درجه حراره 180
العافيه تكون تورنونت الا كانت عندكم بالفونتيلاتور من الاحسن باش الحراره كتوزع بشكل متوازي على كل شيء. ونجربوها ما غاديش تندموا عليها، فكتجي هي زوينه يعني. كاين بزاف الناس اللي كيبغيو ياكلوها هكاك بوحدها ديما، دونك غير جربوها ما غاديش تندموا عليها. صافي المرانك ديالي من بعد ما طابت كتكون على هذا الشكل. فهي هنايا خليتها بردات مزيان، عاد حيدتها ملي تخرجوها من الفران ما تقيسوهاش كما ديروا بحال هكا، حطيتها مباشره على الرخام هكا باش تبرد شويه في نفس الوقت، باش ملي نبغي نحيدها ما تهرس لياش. انا الا كانت سخونه وحيدتوها من الورق الطبخ غادي تهرس لكم، حاجه اللي عاديه لان كتكون باقا فتيه مازال ما سداش راسها مزيان غادي تهرس. طيب الاحسن خليوها حتى تبرد على خطرها، عاد حيدوها من فوق ورق الطبخ. دي المرانغ من بعد ما بردات كما كتشوفوا خفيفه بزاف، كتذوب في الفم ورهيفه رهيفه رهيفه. فهذه الطريقه ناجحه 100%. نتمنى انكم تجربوها. بالنسبه لهذوك الصغيورين ما حيدتهمش من القالب قبل، لانه انا عندي لا شالور تورنونت. ملي كتكون لا شالور تورنونت او عندك الفونتيلاتور في الفران ما تحتاجش انك تحيدهم لان الحراره كتوزع بشكل متوازن، يعني ما غاديش تخافوا عليهم انه يتحرقوا. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وفي الكماله او الباقي ديال البوفيه ديال العيد ميلاد ديالنا ان شاء الله. وما تنساوش ديروا لايك وتخليو كومونتير زوين، والسلام عليكم.